انا ما بقيتش باغي نبقى دقيقة في المغرب. صافي، دازت واحد السيمانة وهي تجي عندي، قالت لي انا لقيت واحد l'école، واحد l'agence اللي كيديو لالمانيا، ولكن كاين واحد المشكل. قلت لها شنو هو هذا المشكل؟ قالت لي راه خاصك تقرا الالمانية في المغرب وعاد تمشي تكمل قرايتك تما، donc خصني نبقى عام، نزيد عام باش نقرا الالمانية عاد نقدر نمشي لالمانيا. انايا مع كنت حقدت على المدرسة وهذا، قلت لها ما يمكنش، قلت لها ما يمكنش نقرا، انا ما بقيتش باغي نبقى دقيقة في المغرب. ندور واحد النهار في يوتيوب هكا ويطلع لي واحد الفيديوهات كيقول لك اسبانيا خاص هاد الفيديو في يوتيوب. ما تعطاش على ال influenceur اللي شفتي عندك. فاروق لايف. تحية فاروق. تحية لفاروق. يكون داكشي كيف ما باغي نتايا، profiter من الحياه، فهمتي، profiter من القرايه، وزعما هذه الخطوة الاولى vers واحد النجاح ان شاء الله اللي يكونوا والديك فخورين بك. الله يحفظك. انا كنت كنشوف les vidéos تيقول لك خاصك ضامن و blocage ديال 8 المليون وصافي والباك وانت في اسبانيا. هادشي اللي كنت كنشوفو، فهمتي، زعما attirani هذاك بان في procédure. ساهل. النيبه عيطت لهم في التليفون، جاوبتني وصال ديال بني ملال، قالت لي شوف سير اين بلاصة انت؟ قلت لها انا في كازا. قالت لي سير البيرو ديال اللي كاين في بولفار بوردو ديال في كازا. ماما كانت مشات للبيرو كتسول وهي تبان ليها الورقة ديال بلغاريا. سير اين بلاصة انت؟ قلت لها انا في كازا. قالت لي سير البيرو ديال اللي كاين في بولفار.